قوم ارجع يا زول، ما تشاهد معانا ولا حاجة. ليه ما أشاهد؟ بالليل كل مرة قاعد تنطط وتحلم. انتوا اصلا ما بتعرفوا تقعدوا ساكت كده من دون ما تتشاكلوا؟ أنا ما سألته، هو سألني. انت مالك ما داير يشاهد الفيلم يا ابو زمن؟ يا أخي الزول ده لو شاهد توم اند جيري الليل كله بينطط وبيشاكل وأنا ما بقدر أنوم. الكلام ده صح يا مصطفى؟ يا أخي ما صح ولا أي حاجة، مزمل بس زول بتاع الدرامات. بابا أنا ما دار معاه كلام كتير، خليه ينوم معاك الليل وأنت براك بتعرف. خلاص ما مشكلة، هو اصلا الفيلم ذاته قرب ينتهي، خليه يتمه وبعد ذاك تاني ما حيحضر معانا اي فيلم بتاع اكشن، تمام؟ ما في مشكلة، لكن والله لو فتح خشمه أنا بنزله لك تحت بس. يا زول على بركة الله، ما في مشكلة. تصبح على خير. وانتم من اهله. 2 hours later. مصطفى، مصطفى يا زول، هوي مصطفى. يا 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 يا. بابا بابا بابا. مالك يا ولد يا أخي؟ ما قلت لك ما تخلي مصطفى يحضر معانا، هسي قلب لي بروس لي ودار يقتلني. يا الله، تعال نوم هنا، خلي.